غالي. لا لسه بدري عليه. لا لسه بدري عليه يعني مش مستوايا لسه. ازيك يا احمد؟ حلوه الزاويه دي. ايوه. ازيك يا ياسمين؟ دي وداني دي يا منى. هاي. بص قدامك يا كابتن. منى برضه. ايه؟ منى برضه. والله والله خدتش بالي والله. ايه يا عم سيبني بقى في حالي بقى. صباح الفل، النهارده يوم جديد وده اول يوم في البطوله. طبعا زي ما قلت لكم امبارح احنا هلعب تاني يوم، فالنهارده رايحين نتفرج في البطوله. احنا حاليا في الاتوبيس، مفيش اي سوشيال ديستانس، مفيش اي حاجه، الناس كلها قاعده فوق بعض تقريبا. فاحنا رايحين في الطريق وهنتابع بقى اقول لكم ايه اللي هيحصل هناك. تعالوا بس في الاول اعرفكم على باقي الفريق اللي انا عرفتكم عليهم امبارح. علي السيد يا جماعه، عرف نفسك يا عمر. شوف عمر يا جماعه، شوفوا اي دعوه بتيجي يحصل. شوفوا يا جماعه بطل العالم، بطل العالم مش عارف. يا جماعه وري بالاهلي. الاهلي يا جماعه بيطلعوا يا جماعه لو انتوا فاكرين كان معايا في الفيديو بتاع شهر هاي. برو هاي. انا عارفك انا. صالة البطولة يا جماعة. ده طبيعي موجود في اي بطولة انك مثلا تلاقي ستور لاديداس او اي براند، عشان لو حبيت تشتري مثلا او كده. ده طبعا اروزا البراند المعروف، او ده اللي انا بلبس منه. تمام. فبتلاقي بقى بره ستور كده او مكان لكل براند عشان تشتري منه لو حبيت يعني. طبعا زي ما انتم شايفين كده البطولة ما فيهاش جماهير، وده بسبب يعني الكورونا. معظم اللعيبه الموجوده هنا هي اللعيبه اللي هتلعب في البطوله. كل الدول الموجوده دول البحر المتوسط، تلاقي بقى اليونان والمغرب وتركيا وايطاليا وهكذا، يعني كل دول البحر المتوسط موجوده هنا. غالبا هتلاقي كل تيم قاعد مع بعضه، يعني مثلا هنا التيم بتاعنا مصر. تمام. تطلع فوق شويه مثلا هتلاقي الاخضر دول بتوع المغرب. تمام. فوق شويه اليونان وهكذا، يعني بتلاقي غالبا كل تيم قاعد مع بعضه. طبعا من الاسباب المهمه اللي جابتنا البطوله النهارده، بعيدا عن ان احنا هنشجع زمايلنا الصغيرين اللي هيلعبوا النهارده، هو المسحه. احنا المفروض لازم نعمل مسحه النهارده، فهنروح نعمل مسحه ونرجع بقى تاني للبطوله. هنا بقى بتفضل قاعد لحد ما تستنى دورك عشان تعمل المسحه قدام. المسحه يا جماعه طلعت مش مسحه البطوله ولا حاجه، هي مسحه ممكن تعملها عشان السفر، يعني عشان نسافر نرجع بيها مصر. فطبعا انا اكيد مش هعمل المسحه ديت لان انا اخد الفاكسين خلاص، فمش محتاج ان انا اعمل المسحه دي. طبعا احنا قربنا من البطوله، واضح ان في حد بيلعب وهم بيشجعوه. تعالوا نشوف بيشجعوا مين. قولوا ما تحكمش نفسك، صوته مش هيجيب. غالبا هتلاقي التيم كله واقف كده زي ما هم واقفين. قول له ما تحكمش نفسك. ده بص قربنا انا هو يسمع. قربنا راجل يا عاش يا عمر. عمر المفروض ان في العادي الناس اللي بتسخن هنا دي كلها كابتن فريال اشرف يا جماعه، بطلة الاولمبياد بتاعتنا. ازيك يا فريال، اخبارك ايه؟ مرنتي؟ الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه. هنا يا جماعه بقى دول البحر المتوسط. اول دوله ديت المغرب، بعد كده تونس، بعد كده البرتغال، بعد كده كرواتيا، قبرص، اليونان. دي بقى يعني مش ايطاليا، يعني دي المجر. المفروض اللي بعدها صربيا وبعد كده ايطاليا. ده الفرق بقى بين العالم، ايطاليا والمجر. ايطاليا بالطول اللي هو جنب مصر دوت، والمجر اللي هو جنب صربيا دي. مصر وبعد كده فرنسا. الدنيا يا جماعه منوره. ما كملتلكمش كلام. هنا اللعيبه بتسخن. تمام. المفروض بيبقوا قاعدين هنا، بيقعدوا هنا، والناس اللي عليها الدور اللي هو الماتش اللي بعديه على طول بتبقى قاعدين هنا. تمام. يعني هنا بيبقى قاعد معظم اللعيبه اللي في الميزان، بس اللي عليه الدور الماتش الجاي بيروح يقعد هنا، وبعدها يخش بقى يلعب على الملعب.
الكراسي دي بتاعت المدربين، بس انا مش عارف ليه الماتش ده ما فيهوش مدربين بصراحه. تقريبا عشان الاتنين من المغرب او الاتنين من نفس الدوله، الاتنين من قبرص، فلما يبقوا الاتنين من نفس الدوله ما بيقعدش مدربين. خلاص يا جماعه احنا تقريبا وصلنا الفندق. ما قعدناش كتير بصراحه في البطوله لان احنا عندنا لعب تاني يوم، فهم جابوا لنا اتوبيس يعني عشان يروح باقي الفريق اللي هو عنده لعب تاني يوم عشان الاجهاد والكلام ده. تقريبا الفيديو خلص كده، ممكن بقى اشوفكم بكره ان شاء الله في البطوله، ادعوا لي وان شاء الله خير يعني باذن الله. البطوله صعبه بصراحه وعندي ماتشات تقيله، فربنا يكرم باذن الله. يلا باي، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير على الفيسبوك. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.